انا من نهار عرفتوني هنا، بالنسبة للناس اللي متابعيني من قديم او لا اللي يلاه متابعيني، عمركم شفتوني زعما طالعه مع شي وحده ولا كنقول لكم هذه راه صاحبتي ولا هذا. لا، عندي بعض الاصدقاء كانوا يعدون على رؤوس الاصابع، يعدون على رؤوس الاصابع. كنقول واحد 6 تقريبا، 6 فقط، 6 ديال الناس اللي عندي في قائمة الاصدقاء ديالي. انا قائمة الاصدقاء ديالي كاملة ما بين اصدقاء وعائلة ومقربين وكذا وكذا وكذا، شحال كان عندي؟ ما فايتاش 56، ما فايتاش كاع 56، ما عرفتش واش، المهم ما بين 50 56، المهم ما فايتاهاش ياك. ما عنديش بزاف الناس ديال في حياتي، وانا عندي الرقم الهاتفي شي حاجة مقدسه، يعني مادام عطيتك الرقم ديال التليفون ديالي الا وانت شخص عزيز عليا ونقدر نتواصل معك. عندي ناس مقربين في العائلة، يعني في العائلة عندي وما عاطيهمش النمرة ابدا، وما يحلموش يعطيني النمرة بالبت والمطلق صافي. عندي ناس مقربين جدا، فهمتي؟ كاين اللي من العائلة البعيدة، فهمتي، كتواصلي معاه مرة في شحال، كاين المقربين وكذا. الانسان اللي بغيتي تعرفيه بحقه حقيقي واش داك الانسان خصو يبقى في حياتك، ماشي في الاوقات ديال الفرح، وانما في الاوقات ديال الشدة. علاش تقول لك ما يمكنش تقول واحد الانسان بانه صديقي ياك؟ مثلا ما يمكنش ان نقول على واحد الانسان بانها صاحبتي واخا نكون معاه شوية 20 سنة، الا ما سافرتيش معاه وخديتي معاه طريق طويلة، يكذب عليكم الكذاب. يعني واخا تجلسي مع واحد السيدة واحد 50 سنة ما تقدرش تقولي بانها راه صاحبتي ولا هذا ابدا، حتى تشدي مع الانسان طريق طويلة ولا وقعتي في حزه. حنا ملي كنقولوا الحزه راه ماشي زعما معنى ديك الحزه ديما كيمشي للجانب المادي، لا، راه الدعم النفسي اكثر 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 بكثير من الدعم المادي. انا كانت عندي واحد البنت صديقه ديالي ياك، باش نقول لكم لاي درجه انا كنقدس الصداقة. الناس اللي هنايا معنا ومتابعيني كيعرفوا ان الاخ ديالي مات غريق الله يرحمه، لدرجة انه تخيلوا ان الاخ ديالي توفى غريق وانا هنا كاينه في الغربة، ونهار الثالث من الوفاة ديال الاخ ديالي وانا في عز الصدمة ديالي، الا كان باقي دابا داز 4 سنوات وما باقي ما تجاوزتش الصدمة، فما بالك في هذيك اليومين 3 ايام الاولى في عز الازمة الحقيقية ديالي. تفكرت من بعد 3 ايام ان صاحبتي عيد ميلادها ياك، وانا باقا مصدومة غير تنبكي ما تنعش، كنخرج للزنقه حاله الله سبحانه وتعالى اللي كيعلم بها واللي مجرب الموت راه عارف. صيفط لصاحبتي قلت لها عيد ميلاد سعيد، وانا كنبكي وانا محروقة وانا الله اللي عالم بيا، وراكم كتعرفوا لان الانسان مات غريق في البحر، نهار الاخر عاد فاش رمى البحر. المهم يعني شوفوا انا لاي درجه كنقدس الصداقة وكنقدس واحد الشخص راه موجود في الحياة ديالي. هاد الانسانة نفسها كانت باقا معايا. شفتي هاد الموجه كاملة اللي وقعت مؤخرا عندنا في دول الخليج، ما صيفطتش لي، ما قالتش لي حنان مضرة طمنيني عليك ان شاء الله تعالى هادشي كامل غادي يدوز وكذا وكذا، الكل وبالمطلق. مع العلم انها كانت كتكلم معايا في الايامات العادية، في الايام العادية كانت كتكلم معايا. من وقع المشكل ما كاينش شي واحد اللي ما عارفش الشيء اللي كان واقع في دول الخليج، لانها تاثروا به جميع دول العالم قاطبة ياك. يعني باش نتفكرك انا وباش تكوني في حياتي، الا ما غلقكش في هذا الوقت هذا غير تسولي فيا تقول لي زعطوره كي دايرة وكي دايرة الاوضاع ديالكم، وماشي داك تسولي في داك السؤال كي دايرة وان شاء الله والله يفرجها صافي، لان انا اصلا محتاجه تقوليها ليا، فهمتي؟ غير كنشوف في هذا الوقت الحزه. تخيلوا من هذوك 56 اللي قلت لكم كانوا عندي في الصفحة، اللي كانوا عندي في التليفون، من 56 واحد اش درت؟ اول حاجة درتها هي انني مسحت الواتساب، حيدته عندي من التليفون ياك، بدون استثناء. كاينين من هاد الناس كاملين اللي كانوا في حياتي، وكنت كناخذ من وقتي. تخيلوا انه كانوا كيصيفطوا ليا كيكون عندهم مشكل، وكنبقى والله العظيم كاين اللي كنبقى معاها ساعة ونص ساعتين، وانا كنشرح ليها من الناحية القانونية ونفصل ليها، حتى من الناحية النفسية لا ديري هذه وما تخليش تاثر عليك. وانا الاصدقاء ديالي كيعرفوني من جانب الدعم النفسي، زعما الله يعطيني الصحة والله يجازيني بالخير على داكشي اللي كنت كندير. يعني كتلقاي الدعم النفسي، نقدر كاع ما نعش في الليل ونبقى شاده معاك التليفون ونواسيك وكذا باش ما تخسريش عليا message. وحده صيفطت ليا حتى هي من هادو اللي صحاباتي، صيفطت ليا message السلام عليكم حنان، والله الا كنت باغا نتواصل معاك يومين هادي باش نسولك على الاوضاع وهذا، ولكن تشطنت راك عارفه مع الاولاد وهذا، انت انا راه عندي الاولاد، انا كاع في الغربة يعني كثار منك انت، عرفتي غير سمعت ديك الكلمة ديال تشطنت وغير ما قالتش لي تشطنت وانا نطلع عليها احلى bloc صافي. فشنو درت؟ جيت جلست مع راسي قلت اجي فعلا انا هاد الناس هادو كياخذوا مني، نرجعوا لموضوعنا. فجلست مع راسي شنو درت؟ شديت هذاك التليفون عندي وبقيت جالسة. فجلست مع راسي قلت اجي تعالي غنشوف راسي في هاد واحد العام تقريبا شنو كنت كندير في الحياة ديالي. فعلا لقيت الحياة نتاعي تصندو. جلست مع راسي، ان الانسان مرة انا هاد الجلسة مع راسي مرة كنديرها، كنطفي الواي فاي، كنقول لماما لان الوالدين عندي وخواتاتي هما اللي مهمين في الحياة، كنقول لهم شوفوا راه غادي نغبر عليكم واحد الساعة ولا ساعتين، ما تخافوش، هما مساكن اللي كيبقاو مشطونين، ما تخافوش راني غير غادي نرتاح شوية، ولا عندي شي حاجة ولا عندي شي شقه ولا هذا. ايوا شديت التليفون عندي وجلست تربعت، قلت اجي دخلت البلاصة ديال les contacts. قبل بعدا ما ندخل البلاصة ديال les contacts قلت اجي انا هاد شهرين هاد 6 شهور الاخرى شنو كنت كندير؟ لقيت راسي ان عندي واحد الوقت كثير كيضيع ليا في الخبر خاوي. عندي وقت دايرة الحفاظه ياك، عندي وقت دايرة القراية ديالي، خصني ضروري شي حاجة نزيدها نضيفها في نهاري، ما يمكنش انا نعس وما تضافتش ليا شي حاجة في نهاري. عندي واحد البحث ديالي خدام عليه خصني نخدم فيه. غير هو شنو كنت كندير؟ البحث مثلا عوض ما نعطيه مثلا ساعة، لان صاحبتي كريطه عندها مشكل ما عرفت فين قرينا ياك، عندها مشكل، عوض انا ما غنعطي راسي ساعة باش غادي نستثمر في هذاك البحث ديالي، شنو كندير؟ كنعطي لذاك البحث ديالي غير نص ساعة وكنعطي لصاحبتي نص ساعه. تخيلوا لدرجة ان حتى الرياضة عندي كنت كنتمشى، قلت لكم انا كنتمشى في الدار، كنت كنتمشى ساعه، لان عندي صحاباتي راه بلوكيت كوين، عندي صحاباتي كيكونوا عندهم مشاكل وكذا وما عرفت شنو، كنجلس معاهم في المشاكل ديالهم. في عوض ديك الساعة اللي غنمشي كيمشي ليا الجهد في الهضره، كنمشي غير ربع ساعة كذا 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 شويه، ونقول اجي هذا الشيء كامل انا اللي كنت كنقدمه. دابا مني ماشي وقعت في مشكل، غير هو جا وضع خاص لدول الخليج بصفة عامه. واش شي واحد فيهم كلف حتى راسو قال لي: السلام عليكم حنان، لاباس عليك اختي؟ الله يكون معكم، ان شاء الله تعالى غادي يدوز هذا الشيء وهذا الشيء كامل عادي، هذا الشيء داز في بلدان قبل والحمد لله، هذا الشيء كامل غيبقى غير تعاويد وكذا وكذا. ما لقيت المواساة مع حتى شي واحد باستثناء الوالدين ديالي وخواتاتي، هما اللي مساكن من يعسوا حتى الليل. اختي الا ما جاوبتهاش من بعد نص ساعة كتبغي تحماق، تعيط لي، تعيط الراجل، تعيط القرايه، تعيط ليها، تسول فيهم علاش اختي ما جاوباتنيش، وانا راني حاطه التليفون وجالسه كندير شي حاجة ولا جالسة كنشقى. فلقيت فعلا انه الوحيدين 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 ونقطة على السطر اللي فعلا كيبغيو لك الخير ويعني وغتلقاهم في جميع الحالات ديالك هما الوالدين والخوت فقط. انا هاد الناس هادو اللي كنت كناخذ من وقتي وكنعطيهم، وعاطيه مجهود، عاطيه من صحتي، من وقتي، من وشوفوا راه يكذب عليكم الكذاب. شتي ديك كثرة الانسان كيبقى يشكي عليك، راه يكذب عليكم الكذاب، راه كياخذ منك، ياخذ منك. انا ملي مشيت عند الطبيبة مؤخرا قالت لي: بنت الناس، المشاكل ديال الناس بعدي منها. لان انا كانت في ديك العادة قلت لكم تعقد من الاظافر، كناكل اظفاري ملي كنت صغيرة وانا في هذه القضيه، نقدر نكون جالسة كنتفرج من فيلم وكنت نسيتها وعاودت عاوتاني رجعت لي. علاش؟ من هذاك stress ديال المشاكل ديال الناس. وانا من داك النوع ملي كتقول لي شي وحده المشكل ديالها كنتاثر به بحال راه المشكل ديالي انا، ما بقاش ديالها هي. فقلت اجي انا هاد الناس هادو اللي مصدعه راسي معاهم واللي واقع عليها مشكل، واللي صاحبتها واللي بنت خالتها واللي تعيط لك حكا راه بنت خالت جده عمتي راه واقع عليها مشكل، عافاك راه واحد السؤال قانوني، واحد هذا واحد هذا، ونخلي انا اللي في يديا وفي رجليا ونبقى نحيد من الوقت من راجلي لولدي لكذا الاشياء اللي كتخصني، وانا شد التليفون عندي. وانا من داك النوع اللي ما كنبررش، انا من داك النوع اللي ما كنبررش، مستحيل نجي عندك تقول لي مثلا حنان شفتك قلبتي عليا ونقول لك لا حكي درتي ولا هذا، صافي انت انسانه ناضجه، يعني بشكل تلقائي خصك تعرفي انت شنو درتي. فشنو درت؟ اول حاجة حيدت الواتساب ياك، خدمت بواتساب اخر، عندي رقم ثاني كاين عند الوالدين ديالي، عند خواتاتي، عند مرت خويا الله يرحمه فقط، وعند واحد السيد اقدره فقط. بقاو عندي في الواتساب ديالي خفافيت. تخيلوا لقيت راسي انني عندي تقريبا 5 السوايع 6 زايدين في النهار، 5 6 سوايع زايدين في النهار. في الايامات الاولى جاتني غريبه، ما بقيت عارفه ما ندير، وليت كندور في عيني كنقول شنو ندير، عندي 5 6 سوايع. زدتها في الرياضه، زدتها وعباد الله قسما بالله الوقت ما كانش عندي باش نرطب وجهي. عندي انا مشكل، كان عندي البشرة ديالي مختلطه، ملي جيت لهنايا الامارات ولات البشرة عندي جافه، ما كنلقاش حتى الوقت فين ندير الترطيب الوجهي. ولا دابا عندي روتين للرياضة ديالي بشكل يومي، استثمرت في القران، استثمرت في الصلاه، استثمرت في مجموعة من الامور اللي الحمد لله وليت كنشوف هذا كنشوف النتائج ديالها على حياتي بشكل يومي على قبل كيف كنت. دابا جلست غير هذه يومين، جلست قلت اجي غندير مقارنة بين حياتي. وانا ديما تنقول لكم هذه القضيه، تنقول لكم قبل ما تدخلوا في اي مشروع، تدخلوا في اي علاقه، تدخلوا في اي حاجه، غتجيبوا واحد الورقة غتقسموها لجوج، الا دخلت في هذا المشروع ولا في هذه العلاقة ها شنو غادي نربح وها شنو غادي نخسر. فمن جيت لقيت راسي ما خسرت حتى شي حاجة الحمد لله، بالعكس ربحت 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 بزاف د الحوايج. وذاك الوقت شي غير نعس فيه، غير ندير فيه مخده ياك ونعس احسن من كمامرهم. ال contact عندي بقاو عندي فيه 11 واحد، تخيلوا في التليفون عندي دابا كامل عندي 11 واحد، الاخرين حيدتهم من الواتساب، بلوكيتهم من حياتي الى اجل غير مسمى صافي، وما بررتش وما استعدتش نبرر. الا كان شي واحد داخل فيهم هنا راه غيعرف علاش ما بقاش كنجاوبهم وما بقاش عندي الصفحة صافي. ولقيت فعلا ان الانسان هذا الوقت راه ما مسوق ليك، ما عارفك واش كاين ولا ما كاينش، ما كيهمو راسو فقط. كل واحد هذا الوقت كيهمو راسو، هو عنده مشكل خصو يجي يخوي عليك فقط صافي، ان عنده مشكل هو كيشوف راسو صافي. علاش انا 6 سنين 7 سنين وانا كتلقاني حداك فيما واقع لك شي مشكل كتلقاني انا الاولى. دابا لا والله قسما بالله، واخا يقول لي كنموت نقول لي الله يرحمك، لست اول واحد او اخر واحد، راه الطريق المقبرة الله يرحم. ويجيو من بعد ويقول لك يدخلوا عندي هنا ال live ويقول لي والله نحبك. لا لا اسيدي، مني يموت الانسان تجي تحط لي ورده على قبره بناقص، جيبها لي هو في الحياه، جيب لي ديك الورده وقولها لي. ما مستعداش نسمع منك حكا كنحبك، حب راسك. انا كنشوف الفعل، قول لي كنحبك بالفعل، ما تقولش لي كنحبك، خليني نشوفها في الفعل ديالك، في الفعل ديالك. وملي كتكون عندهم شي حاجة زوينة ما يبارطاجيوهاش معاك، بارطاجيو معاك الغم. اختي ضربت مع راجلي، عايرني راجلي، تسابيت مع راجلي، درت مع عدوستي، درت مع هذا. ونهار اللي تكون عندهم شي حاجة زوينة ولا هذا، والله الا جا اختي داكشي على غفلة، قسما بالله اختي جا داكشي على غفلة صافي. سديت دابا تهنيت الحمد لله، وليت مستثمره في راسي، في شعري. اويلي الزيت دايرة 5 سنين هذا وانا مصايبه الزيت وما كنلقاش الوقت باش نديرو شعري، حيت كنبقى مجمع مع صاحبتي، كنبقى نحل لها المشاكل ديالها، كنجي نبغي ندير الزيت ما كنلقاش الوقت، كندخل ندوش نيشان. دابا وليت كندير الزيت وكنعقل عليه وكندير ها وندير مساج راسي، نبقى ندير ال massage ال massage ال massage ال massage حتى كيقول لي راسي عباد الله ما بقاش تقيسيه.